He's so big, he has so much muscle, but muscle don't win fights, like you know what I'm saying? So بابي او لا الاب الروحي ديال الملحه، هاد السيد هذا كان تشهر في التيك توك في الوقيته ديال الكوفيد، ورجع موراها قرر انه يدير debut ديال ال boxing. دار debut ديال ال boxing ديالو contre واحد ال boxeur سميتو حلال هام، فين غيقدر يربح في الاخر بال decision. وكانت هذيك هي البديه الاولى ديالو فين شوكا ليا العالم، حيت prépara راسو مزيان وجد skills ديالو، ترينا ديال بصح، طيح البوا بزاف اكثر من 100 ديال ال pounds. وفي الماتش الثاني ديالو غيقرر انه يرجع ويشوكي العالم مرة عاوتاني، حيت غادي يربح في 15 ديال الثانية في الماتش ديالو contre واحد ال boxeur اللي كانت عنده experience شويه، واخا هو YouTuber. والماتش الثالث ديالو عاوتاني غيقرر يرجع، فين غيكون امتحان ديال بصح لسو بابي. غادي يدير match contre واحد undefeated MMA fighter اللي امريكاني سميتو جوش بروكلر. هاد.